Coucou البنات، j'espère que vous allez bien. نرحب باللي جاو جدد معايا ولا قدم نقول لكم الدار داركم، وماذا بكم تزهونا ب les commentaires و les j'aime. هنايا البنات كيما شفتوا في la vidéo السابقة، هذه la suite تاعها. كنت كملت المسكوتشو اللي درتها، وذاك النهار كانت ضربت الزنزله وين نسكنو، صافي مع ديك الخلعة تاعها وكامل نسيتها. المهم كنت حشيتها بال confiture، وهنا كنت وجدت الروز ودرت له la sauce. حنا في دارنا يبغوا ياكلوا الروز بزاف. كان عندي هكا شوية مرصاوات تاع dinde طيبتهم به، ومن بعد كي حكمت سقيت لهم في الدار، parce que كل ما نسقيش انايا تقعد الماكلة فما. حطيت البابا وحطيت لهم كامل اتعشاو. سمحوا لي la voix تاعي راهي شوية شوية. وهذا هو كان عشانا، الحمد لله على النعمة. صباح هنا صباح نهار جديد. شوفوا هذيك المسكوتشو انحرقت كاع وهكاك وكلاوها محروقة، هذا ما صح لي منها. وحلفت باللي نصبح ندير واحدة اخرى parce que كنت وعدت بابا و شغل ما استبنيناهاش parce que انحرقت. قلت لكم ضربت الزلة عندنا حنا شلف منطقة زلزاليه بامتياز، بصح ما دارتش خسائر ولا. L'essentiel صبحت عليها، طلعت وحده قلت نحيها من الطريق هذيك هي، ومن بعد نروح ندير الفطور تاعي وندير la routine تاع الصباح في دارنا. تعرفوا الدار الكبيرة. هي رحت خملت، انا خملت ال chambre اللي نرقد فيها انا وولادي. وهنايا كانت بنتي تكتب، بغيت نلهيها. شوفوها راه البسبوس، شوفوا حالة la chambre كيفا كانت. اول حاجة بديت بها نحيت هذو الحوايج من الطريق كنت غسلتهم، حكمتهم كاع طبقت حوايج البسبوس. ومن بعد درت هكا خملت هذاك الفراش. كما قلت لكم بديت خملت هذو التفريشات هذو les salons marocains، حصراها خرجوا ذاك العام، راهم عندهم اكثر من 20 سنة وهما عندنا، من les matelas تاعهم ما خسروش. حكمت خملت كلش بمساعدة فتيات القوة. فتيات القوة نحكم هذه اللي تنقي البيت. جات بنتي قلت انا فاني ندير معاك، قلت لها pourquoi pas، هيا نخليك تعاونيني. ثاني زادت قلت اختي قلت لها انتيا مش هذيك الجهة مليح، تقاسمت هبلوني هكاك وعاونوني. مسحت شوية غبار، راكم تعرفوا الحالة، الطابله. المهم نقيت شوية شوية. هنا كنت كملت كاع la chambre، حطيت هذيك تاع المندرين باه نتفكروا ناكلوها. ومن بعد رحنا لل couloir، بنت اختي عاونتني، رفدت ال tapis انا وياها يد بيد نزقي عليها، وخليت لكم ال son تموتوا بالضحك. نقولها نوري لك يا الجايحه. وبنتي فاني تدور معانا بالينا الحالة. ومن بعد بنت اختي لمت حاشاكم هذيك la poubelle، بنتي رايحة وجاية. انا رحت لل chambre تاع ماما وبابا، خملت البونك، حطيت لهم مخايطهم. نشوفوا هادو الديار. الباسبوس كان نعس مالا كنت نرقد فيه، حطيته في الكرسي تاعو ورقدته. ومن بعد عاودت رجعت للشغل كالعادة. رحت لهذيك la chambre اللي رقدت فيها ماما، ماشي ماما، هنا رقدت بنتي وبنت اختي. لقينا لهم ال canapé، طبقت هذاك الفراش. Après ما خملنا قاع الدار، كنت سيقت قاع الدار. هنا صورت لكم غير هذه la chambre parce que الفيديو يجي طويل. ايام بعد رحت للكوزينه. بابا كي شافني جيت لبس البنتوفه. تعبت. شجر شجر. تادا الخمامر. الفطور نسخن الطعام الدراري بالبن، ان شاء الله ما ينحرقليش كيما البارح. هنا كنت سقيت لهم يفطروا. انا البنات نبغي نصور لكم كل شيء على طبيعته. هنا كنا قعدنا نفطروا، فطرتهم كاع بنتي وبنت اختي وانايا وماما. جيت جورا المغارب اللي جبتيهم انا درتهم. بابا اسكتي. كيما هيك تضحكي تجيني فرحتك. لكن نديرهم في الغوبيه الرايب ما جبتوهاش. رحت في فمك، رحت في فلان، كيف مشيت تاعك وما تقول كاين ها مش كيما تفكر. كي نقول قلت لك تقول لي راني نقولها قلت لموتي. قلت لك لا لا روح لي دروك ومن بعد كتجي العطلة. عطله انايا. صبر الصبر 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 بغيت كيلو على ديال الضوء على ديال ويجي الصبر.